الخير عليكم. غادي نقراو البروبليم اللي عندنا. قالك pour soutenir les fondations d'un immeuble on creuse 5 puits cylindriques. 5 puits cylindriques. La forme ديالهم cylindrique. Les puits en puits cylindriques. Où l'on coulera كنديرو فيهم البيطون. Où l'on coulera du béton. Chaque puits mesure 2 mètres 80 de diamètre. الديامتر ديال الفوي هذاك الفوي اون بوي الديامتر ديالو هو 2 متر 80 et 5 mètres de profondeur, c'est-à-dire la hauteur ديال الفوي. La hauteur ديال الفوي هي 5 mètres. فوي اون بوي. هاد الفوي اون بوي لا فورم ديالها سي سيلندريك. هنايا سي بي سيغالا 3,14. هنايا كيلي قال لك لا كيسيون الاولى كيلي لو بري دو تيراسمون à 27,50 درهم le mètre cube. 27 درهم هذا الثمن تاع التيراسمون le mètre البري يونيتير ديال التيراسمون. لا كيسيون اللي مطلوبه منا قال لك كيلو لو بري دو تيراسمون. هنايا pour obtenir 1 mètre cube de béton il faut utiliser 0,700 mètres cubes de gravier, 0,500 mètres cubes de sable et 6 sacs de 50 kilos de ciment. Quel sera le prix? C'est la question الثانية. Quel sera le prix total des matériaux? Quel sera les prix total des matériaux? مطلوب منا هنا les prix total des matériaux. هنا قال لك 1 mètre cube de gravier الثمن ديالو هو 150 درهم. 1 mètre cube de sable 180 dirhams et un sac de ciment 55,50 dirhams. Donc نعاودها قال لك pour soutenir les fondations d'un immeuble on creuse 5 puits, des puits en puits cylindriques. La forme ديالهم cylindrique كيدار فيهم البيطون. قال لك cylindrique où l'on coulera de béton. غادي يكون البيطون في دوك لي فوي اون بوي. قال لك شاك بوي ميزور هذا الديامتر ديالهم وهذا سي لا هوتور ديال هذاك لي فوي اون بوي. دونك هذوك لا فورم ديالهم سي سيلندريك. قال لك 5 بوي 5 لي فوي اون بوي عندنا 5. الديامتر ديالهم هو 2 متر 80. الغيون هو 1 متر 40. هنا لا فورم سيلندريك. لا هوتور ديال فوي en puits, la hauteur d'Yala, c'est 5 mètres. Donc, c'est un exercice de base ديال المتري. غادي نشوفوا الطابلو. هنا désignation. هنا désignation عندنا الكود والديزينياسيون. عندنا l'unité كيف ما الطابلو اللي ترسيت لكم من قبل. la quantité, le prix unitaire والمونطون بارسيال والمونطون توتال. غادي نجيو هنا غنشوفوا هنايا لا كيسيون الاولى اللي مطلوب منا سي التيراسمون. التيراسمون اشنو عندنا لي فوي اون بوي. الغيون سي 1 متر 40. الغيون هو هذا اللي شفنا 1 متر 40. الغيون ديال الفوي 1 متر لان الديامتر سي 2 متر 80 والغيون 1 متر 40. دونك la surface ديال لو سيركل كنضربوها في لا هوتور باش نلقاو لو فوليوم ديال الفوي اون بوي لان سيلندريك. لا سيرفاس فوا لا هوتور. لا سيرفاس فوا لا هوتور نضربوها في لا هوتور ديال الفوي اون بوي اللي هو 5 متر ونضربوها في العدد ديال لي بوي لي فوي اون بوي. العدد عندنا 5. Donc 1 mètre 40 fois 1 mètre 40 rayon fois rayon fois 3,14 fois la hauteur باش نلقاو لو فوليوم ديال السيلندر. ضربناه في العدد تاع لي فوي اون بوي اللي عندنا. خرجت لينا كنحطوها سي لونيتي سي المتر كوب. خرجت لينا 153,86. هذا سي الريزولطا ديال الفوي ديال التيراسمون. دابا غادي نخرجوا اللي مطلوب منا هو البري ديال التيراسمون. البري ديال التيراسمون
قال لك عندنا 27 درهم 27,5 درهم لو متر كوب. غنضربوها في ديك الريزولطا اللي خرجت لينا 153 في لو نومبر دو متر كوب. غنضربوها دونك 27,50 درهم par mètre cube. غنضربوها في 153,86. كنسامبليفي المتر كوب باش يبقى ليا درهم. دونك كنحطوها في المونطون بارسيال وفي المونطون توتال حيت هي الريزولطا اللي مطلوبه منا. دونك حطيناها في هذا حيت مطلوبه منا لا كيسيون الاولى نخرجوا الثمن ديال التيراسمون. دونك الثمن ديال التيراسمون هو هذا سي 4231,15 درهم. 4000 درهم 4231 درهم فيرغول 15. 4231 درهم فيرغول 15. هذه هي الريزولطا اللي خرجت لينا البري ديال التيراسمون. دابا غنشوفوا الاسمنه ديال لي ماتيريو. دابا غنشوفوا البري ديال لي ماتيريو. هنا الغرافي عندنا غناخذوا هذاك دائما غنبقاو نخدموا بهذا الريزولطا 153 ديال الفوليوم توتال ديال لي فوي ديال البيطون حيت الفوليوم ديال لي فوي هو الفوليوم ديال البيطون اللي غادي يكون في لي فوي. دونك غنضربوه في ديك 0700 اللي عاطينا حيت الغرافي قال لك 0700 اللي عاطينا في سميتو ها هو قال لك pour obtenir 1 mètre cube de béton il faut utiliser 0700 mètres cubes. 0700 mètres cubes pour 1 mètre cube. دونك غادي نضربوها في 0700 باش نعرفوا العدد ديال شحال تاع الغرافي. دونك الغرافي خرج لينا en mètre cube خرج لينا 107,702. 107,702. Donc 153,86 qui multiplie 0,700 mètres cubes كتعطينا 107,702. 107,702. هذا سي الكونتيتي ديال الغرافي. دابا غنشوفوا الصابل عاطينا 500 pour 1 mètre cube. قال لك عندنا 0,500 pour 1 mètre cube. هي هذه قال لك pour obtenir 1 mètre cube de béton اشنو خصنا il faut 0,700 mètre cube de gravier هو اللي خرجنا دابا et 0,500 mètre cube de sable. 0,500 mètre cube de sable pour 1 mètre cube. دونك هذا سي العدد pour 1 mètre cube ولكن غنضربوها في العدد تاع لي متر كوب اللي عندنا. دونك العدد تاع لي متر كوب اللي عندنا هو 153,86 fois 0,500. l'unité c'est le mètre cube خرجت لينا 76,93 mètres cubes. 76,93 mètres cubes. دابا غنشوفوا البري دو غرافي. البري دو غرافي هاد البري ديال الغرافي ديال الاول اللي خرج لينا 107,702 غنضربوه في البري اللي عاطينا غنضربوه في 150. دونك 107 هذا تاع الغرافي. دونك لا كونتيتي تاع الغرافي يعني 107,700 mètres cubes 702 qui multiplie mètre cube qui multiplie 150 درهم par mètre cube. كنسامبليفي هذه باغ هذه باش يبقى ليا غير لونيتي سي درهم. دونك خرجت لينا نحطوها في المونطون بارسيال لان هاد لي مونطون بارسيال غنجمعوهم في الاخر. خرجت لينا 16,155 16,155,3 درهم. هذه سي البري ديال الغرافي. دابا غادي نشوفوا البري ديال السيمون. البري ديال الصابل بعدا هو الاول هذا اللي خرج لينا 76,93. غنضربوها في البري يونيتير اللي عاطينا 180 درهم باغ متر كوب. كنسامبليفي
ديرها غتخرج لينا 13847 درهم فيرغول 4. 13847,4 درهم. دابا غنشوفو السيمون. السيمون قالك 6 sacs دو سيمون بوغ 1 متر كوب. وبوغ هذا غادي نضربوها في العدد تاع لي متر كوب اللي عندنا، لان هذه بوغ 1 متر كوب. دونك غنضربوها في العدد ديال هذا باش نعرفو شحال من ساك. دونك خرج لينا 923,16 sacs de ciment. 923,16 c'est unité sac de ciment. دونك هنايا عطينا الثمن دي بوغ ان ساك. دونك بوغ ان ساك دو سيمون عندنا 55,50 درهم بار ساك. هذا الثمن ديال ان سول ساك. دونك غنضربوها في العدد تاع لي ساك اللي عندنا، سي 923,16 نضربوها في سميتو في الثمن ديال بوغ ان ساك، غادي يخرج لينا 51,235,38 51,000 درهم، 51,235 درهم فيرغول 38. دونك باش نعرفوا حيت لا كيسيون اللي مطلوبه منا هو البري ديال سميتو ديال لي ماتيريو. البري ديال لي ماتيريو دابا البري ديال التيراسمون حطيناها بوحدها حيت لا كيسيون هي لا كيسيون الاولى خرجت لينا 4231. البري ديال لي ماتيريو غنجمعها ثلاثه: الغرافيي، الثمن تاع الغرافيي، زائد الثمن تاع سميتو تاع لو سابل، زائد الثمن تاع السيمون. دونك هاد ثلاثه لي ماتيريو اللي تستعملوا ديال هذا ديال الغرافيي، هذا البري ديال الغرافيي، وهذا البري ديال السابل، وهذا البري ديال السيمون. كنجمعهم ثلاثه عطاتنا لا سوم توتال. كنحطوها في لا سوم توتال اللي لا كيسيون اللي مطلوبه منا سي لا سوم توتال ديال لي ماتيريو. البري توتال ديال لي ماتيريو، البري ديالو غادي يخرج اون درهم حتى هو 81,238. 81,238.08. دونك هذا سي لو بري توتال ديال لي ماتيريو اللي تستعملوا في البيطون ديال لي فوي اون بوي بوغ لي 5 فوي اون بوي اللي الديامتر ديالهم هذا اللي بوغ هاد لي فوي اون بوي اللي الديامتر ديالهم 2 متر و80 كل وحده 2 متر، ولا هوتور ديالهم بروفوندور ديالهم وبيان لا هوتور ديالهم سي 5 متر. البروفوندور ديالهم 5 متر والديامتر ديالهم سي 2 متر 80. دونك هذا لي بري ديال لي ماتيريو اللي تستعملوا، لي بري ديال لي ماتيريو اللي تستعملوا في البيطون، الغرافيي والصابل والسيمون، هو 81,238 81,238,08 درهم. وبالنسبه للتيراسمون اللي لا كيسيون الاولى هي 4231,15 درهم. دونك هادشي اللي هذا هو اللي مطلوب منا. دونك مطلوبين منا التيراسمون، البري ديال التيراسمون، ومطلوب منا البري ديال لي ماتيريو اللي جمعناهم هادو بثلاثه، جمعناهم عطاونا البري توتال. هادو اللي حطيناهم في المونطون بارسيال، وهذا سي البري توتال ديال الثمن ديال لي ماتيريو ديال الغرافي والصابل والسيمون. دونك انا غادي نحبس عند هنا، وفي الفيديو الماجي نكمل لكم لا بارتي اللي بقات.